Good morning, good afternoon, good evening, whatsoever. So how are you guys? I wish you all doing great. So المحاضرة السابقة أخذنا الديفثونغز وقبلها أخذنا السمبل فاولز. نذكركم بالديفثونغز وقلنا ما ننتقل إلى محاضرة ثانية إذا ما نضبط المحاضرة اللي قبلها. انتوا حاولوا تضبطون الأصوات حتى تنتقلون للأصوات اللي بعدها حتى يسهل عليكم تعلم الفاولز. الديفثونغز اللي هن 3 مجاميع، مجموعة تنتهي بالأو بالضمة اللي هن أو، ومجموعة تنتهي بالإي الكسرة اللي هن أي أوي، والمجموعة الأخيرة اللي تنتهي بالشواء اللي هن إيا أيا أوا. زين، اليوم today we will talk about vowel sequence. طبعا بعض الكتاب يقولون هذا مو vowel sequence، هذا تريفثونغ، صوت ثلاثي. مو أخذنا ديفثونغ، الديفثونغ يعني ثنائي، تريفثونغ يعني ثلاثي. البعض لا، يقولون ما عندنا أصوات أكثر من تركيبتين، جلايدنج واحد، يعني ما يصير عندنا 3 جلايدات. احنا ذكرنا بالمحاضرة السابقة انه الديفثونغ هو جلايد من فاول الى اخر، مو هو انتقال من صوت فاول الى اخر، يا اما اثنيناتهم قصيرات يا اما واحد من عندهم قصير والثاني طويل. زين، اللي هو انتقال بين السمبل فاولز. زين، التريفثونغ هو انتقالين او هو الفاول سيكونسز هنا مسميه. السنة الجاية راح يسميه تريفثونغ، اللي هو انتقال من صوت إلى صوت ثاني إلى صوت ثالث. مثلا آوا، هذا كله صوت واحد نعتبره تريفثونغ، أو ممكن نعتبره vowel sequence. آوا هو صوت الآو ويا شنو ويا شوا، آو و. هذا يا أما يكون vowel sequence يعني تتابع فاولات، تتابع أصوات علة، أو يكون اسمه تريفثونغ. كلاهما صحيح. حسب جيدي أوكونر تقول this is a vowel sequence. There are vowel sequences as well as consonant sequences. للأسف إحنا عبرنا فصل السيكونس لضيق الوقت، لكن أتذكر في محاضرة ما اللي هنا صوت الث والزا السا والسا، وسولفنا عن السيكونس اللي يصير وصوت الذا والزا clothes. وقلنا البعض من الطلاب يقولون او البعض او احنا اغلبنا لما نكون شلون مو واعين باستخدام اللغة وما منتبهين نقول نحط هذا الشوا clothes. ليش؟ لأنه clothes لأنه ما عندنا إحنا سيكونس باللغة العربية تتابع أكثر من صوتين، ولذلك السيكونس اللغة الإنجليزية عندهم تقريبا 3 أصوات أو 4 سوية يجن أصوات صحيحة. على كل تقدرون ترجعون لمحاضرة الثا والذا أو تروحون إلى صفحة 34 اللي هي هاي اللي تحكي عن maths وmyths forts breathes. زين إلى آخره. أو إذا تحبون تطلعون على الفصل الرابع اسمه consonant sequence صفحة 64. هذا هذا الفصل الوحيد اللي راح يكون للإطلاع كله من بدايته إلى نهايته. نرجع إلى الفاول سيكونس. فتقول لنا جيدي وكونر إنه مثل ما أكو consonant sequence أكو vowel sequence. بدل ما نقول تريفثونغ نقول vowel sequence. أوكي. When one vowel or a diphthong follows another، يعني عندنا ثنائي، صوت ثنائي يتبع صوت آخر. You should pronounce each one quite normally. ذني الأصوات الثلاثة العلة اللي راح يصيرن المفروض تلفظهن pronounce each، تلفظهن كلهن شنو one quite normally، بشكل واحد، صوت واحد بصورة طبيعية. but with a smooth glide between them، يعني تنتقل من صوت إلى آخر. لاحظوا وياي هسه أنا راح أعطيكم مثال الآوا اللي هو يشبه كلمة طاوة، مو
آوا هو عبارة عن 3 vowels أو vowel sequences اللي هن آ و آ و آ و، صوت الآ الأو القصيرة وكذلك الإشواء. زين، عندنا كلمة فايا آي اللي هو آ ويمها إي قصيرة، صوت الآي إذا تذكرون يمكن بالمجموعة الثانية، وويا شنو الإشواء. باختصار ال vowel sequence هو عبارة عن واحد من ذني الخمسة اللي ينتهن بضمة. احنا مقسمنا الديفثونجز إلى 3 مجاميع، مجموعة تنتهي بضمة، ومجموعة تنتهي اللي بالأو هاي اللي كانها طاسة، والمجموعة الأخرى تنتهي بالإي الكسرة. هذني إذا إجا وراهن شوي صارن vowel sequence، هذني الخمسة. يعني إذا ترجعون المحاضرة أو هسه أمامكم شوفوا أوا آوا إيا آيا أويا، هاي الأصوات اللي نسميها vowel sequence. الأصوات الثلاثة الأخيرة من الديفثونجز اللي هن إيا أيا أوا طبعا ما يمكن إنه تجي وراهن شوا ثانية لأنه هن منتهيات بشوا أساسا. فنرجع نقول التريفثونجز أو الفاول سيكونس هن فقط 5 مو أكثر. Yes. I'm going to read the list in front of you, so please listen and repeat after me. Tire, tower, trial, trowel, quiet, tired, coward, powerful, buyer, bower, flyer, flower, iron, riot, hours, showery. شوفوا كلمة hours احنا نقولها hours مو بالامريكان accent، هي hours. try to make or have a British accent. so hours. iron كلمة iron يعني حديد مو. شوفوا ذني كلمات flower powerful tired، هذني الكلمات اللي هنا يعني على قطهن ذني الكلمات السهلات مو. طبعا هاي الكلمات ارجع اكرر، هاي الكلمات مطلوبة من عندكم الليستات اللي هن تعلمنا شلون نكتب transcription. Let's move to another sequence which is aya, ua, oya. Again aya صوت ال A ويا شوا، ua صوت ال O ويا شوا، oya صوت ال O ويا شوا. Good. Now I'm going to read the list of words and you will read after me. So please listen and repeat. Grayer, employer, grower, thrower, player, betrayal, royal, lawyers, flowers. This is all. So here we will have the next list, and before moving to the next list I hope that you have to practice more and more. أتمنى إنه تسحبون الخط شوية مات الفيديو وترجعون تسمعوهن. The last word is flowers, not flowers. If you noticed that I said flowers, and in reality it is followers. هنا أضافة ing سبب لنا حرككم باللستة كلمة B اللي هي ing عندي. we will have long vowel plus short one، يعني ما يشبه الديفثونج، شوية مختلف. طبعا هذا هو السيكونس، هذا ما نقدر نسميه تريفثونج، هذا سيكونس. مثلا
لما نضيف ing عندي صوت الإي القصيرة إن مو إنج. زين. ومثلا كلمة بي وياها إي طويلة مثل ما تشوفون أمامكم باللستة. كلمة بي اللي هي فعل مساعد مو هذا، ويا ing صار being. Now I'm going to read the list. طبعا هنا أنا أضافت ال ing سبب لنا حرج، يعني ما ممكن إنه نعتبرها هاي triphthong، وبالتالي راح نحسب هذا ك vowel sequence. Now please listen and repeat. Being, seeing, doing, stewing أو stewing. شوفوا لاحظوا صوت اليو هنا. الأمريكان يقولون stewing ما يقولون stewing. Okay, stewing, allowing, bowing, drawing, sewing, going, knowing. Okay. ننتقل إلى لست أخرى واللي هي الأخيرة، اللي هنا vowel sequence in general، يعني من يجي 3 vowels together in a word, inside a word. Now please listen and repeat after me. Chaos, ruin, beyond, act, bluish, grey-eyed, the end, my own, biography, cooperate, you aren't or you aren't, go out, 2 hours. لاحظوا هناش كم vowels بال2 hours. 2 hours. أكو triphthong اللي هو 3 vowels together in 2 hours. Yes. May I owe it to you? Again. May I owe it to you? Again, slowly. على البطيء. May I owe it to you? واضحة? This is all for our lecture for today. Thank you very much for your listening, and please leave a comment if you have any comment, any addition, any question. Please let me know everywhere on Chat on the Model, on the private side, or on YouTube, or on the Telegram. So thanks, and see you next lectures.